بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد خاتم النبيين. بسم الله بسم الله بسم الله نبدأ. عدنا إليكم أحبتي الكرام في موضوع آخر سنتطرق إليه جامعا لنستفيد. قبل ما نبدأ، وهذا ليس أمرا، المشاركة في هذه القناة المتواضعة بالضغط على جيم صابوني والضغط على الجرس لكي يصلك الجديد. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى يرفع عنا هذا البلاء. اللهم ارفع عنا هذا البلاء، اللهم ارفع عنا هذا البلاء، اللهم رب الناس اذهب الباس واشفي انت الشافي، لا شفاء الا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما اجد وحاذر، اعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما اجد وحاذر، اعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما اجد وحاذر. كنشكر جميع المواطنين اللي لبوا نداء الوطن واستمعوا وداروا بالنصيحة ديال الوطن، ألا وهي الحجر الصحي. وهذا الحجر الصحي راه في الصالح ديالنا، وراه حنا شفنا نتائج تبارك الله ماشي بحال الناس اللي في الدول الأوروبية الأخرى. ربما راه كاين ضحايا أقل بكثير من الدول الأوروبية. زيادة على ذلك أننا الدول العربية أننا كنستعملوا مواد اللي كتخلينا تكون عندنا المناعة قوية، استعمال المواد الطبيعية. إن شاء الله غادي نطرقوا لواحد الشجرة مباركة اللي موجودة في الطبيعة، وغادي نذكروا المنافع ديالها وكيفية الاستعمال. الكثير تكلم على واحد الشجرة اللي كتسمى النيم، وهذه الشجرة هي شجرة أصلها من الهند، وهي مطهرة وضد الميكروبات الضارة. لكن حنا في المغرب عندنا واحد الشجرة، وربما حتى في بعض الدول العربية عندنا واحد الشجرة اللي كتسمى شجرة الكاليبتوس. أنا فاش قلت هذه الكلمة ربما الجميع راه دابا عرف أشنو هو شجرة الكاليبتوس، لأن هذه هي الكلمة المتداولة على هذه الشجرة. شجرة معمرة وكتعيش بزاف ديال السنين، وكتبقى دائما خضرة، واخا تكون الأمطار ولا تكون أي جوكين كتحملوا هاد الشجرة هذه. وهاد الشجرة من المعروف أنها عندها منافع كثيرة بالنسبة لهذا الفصل ديال الشتاء، لأننا قبل طرقنا الفصل الخريف والفواكه وبعد الأشياء اللي كتكون كالخضر ديال الموسم ديال الخريف. ودابا غادي نطرقوا لهاد الشجرة اللي كتنفعنا في هاد الفصل ديال الشتاء، لأن في هاد الفصل كيكونوا نزلات ديال البرد، يعني الانفلونزا، يعني الرواح. حنا كنقولوا باللغه العربيه ديالنا العاميه الرواح كيضربنا جميعا. ما كاينش اللي ما كيضربوش الرواح، القليل اللي ما كيضربوش الرواح هو اللي عنده ديك المناعه قويه بزاف. لا بد الانسان كيتقاس بالرواح، والاغلبيه ديال الناس راه كدير هاد الشجره هذه اللي كتسمى الكاليبتوس. غير حنا دابا غادي نبينوا ان شاء الله المنافع ديالها، وغادي طريقة الاستعمال، وكيفاش نديروا نخرجوا الزيت ديال هذا لأن محتاجينها في هذا الوقت هذه بزاف. شجرة الكاليبتوس عندها منافع كثيرة، هي ضد نزلات البرد والانفلونزا، يعني كذلك مزيانة للسعال والتهاب الحلق، وكذلك تقوي الجهاز المناعي وتخلصك من القلق والإجهاد، يعني مزيانة لهذه الحوايج كاملين. وكذلك أنها مزيانة لمعدل السكر في الدم وبعض الالتهابات وكأوجاع القلب كذلك، والربو والشد العضلي، ومقاومة للإسهال كذلك، وتنشط كذلك الدورة الدموية وخفض ضغط الدم، وعلاج
التهاب الرئتين. وهذا هو الحاجة كاع اللي كنقلبوا عليها، هي التهاب الرئتين. يعني الانسان فاش كيتصاب بهذا المرض ديال الانفلونزا كيحس بالريه ديالو بحال ثقيل عليه وما كيقدرش يتنفس، كيتزير شي شويه وداك الشيء. راه هاد الشجره ديال المباركه، انا تنقولها مباركه لان خلقها الله وعطاها وخلى فيها منافع، وفيها منافع كثيره، وراه كانوا كيستعملوها الاجداد ديالنا بزاف. الاجداد ديالنا كنعقلوا حنا انهم كيديروها لنا فاش كنا صغار، وغادي نوريكم الطريقه باش كانوا كيديروها لنا الاجداد ديالنا. وغادي وربما الاغلبيه راه كتعرف هذا الشيء. هاد الشجره راه مزيانه في هاد الوقت ديال الشتاء، راه مزيانه بحال اللي قلت لكم. الكحه، الانسان اللي عنده كحه وعنده اللي عنده الرواح، اللي فيه الرواح، كيدير هاد ماشي عشبه، هذه شجره مباركه، هي عشبه ولكن راه شجره مباركه خلق الله سبحانه وتعالى، عطاها واحد القيمه كبيره بالنسبه للانسان. الا بغينا نصاوبوا الزيت ديالها، راه الطريقه ساهله بزاف، ما كتطلبش بزاف ديال الحوايج، ساهله. انا المهم غادي نوريكم كيفاش غادي نديروا لها. اننا كنحيدوا هاد الاوراق هادو، كنحيدوهم بلاصتهم حتى كنحيدوهم، كنجمعوا واحد العدد ديال الاوراق وكنشدوا الطحانه الكهربائيه. قبل ما نديروا هادشي كنغسلوا بعدا دوك الاوراق، دوك الشوائب اللي كيكونوا فيها، وكنطحنوا دوك الاوراق، وبعدا طحنيها كنحيدوها من الخلاط، وكنديروها في واحد القرعه اللي غادي نديروها في حمام مريم. يعني كنشدوا شي قرعه ديال الكونفيتير مثلا، وتنديروا فيها داك الشيء اللي طحنا، كنديروه في القرعه ديال سميتو، وكنديروا معاه الزيت البلديه. كنشوفوا الزيت البلديه اللي تكون مزيانه، وكنديروها مع داك الخليط داك الشيء طحنا ديال الكاليفتوس. هاد الوراق هادو اللي طحنا كنديروهم مع ديك الزيت البلديه، وكنديروهم كنشدوهم باحكام، وكنديروهم حمام مريم. يعني راه الناس الاغلبيه راه عارفه شنو هي حمام مريم. هي اننا كنشدوا واحد الاناء ديال الماء، وكنديروا فيه الماء سخون طايب، كيكون طايب بزاف، وكنديروا ديك القرعه داخل داك حمام مريم، وكنخليوه واحد المده ديال 3 سوايع تقريبا. وفاش فاش كتطلق كتولي كتعطينا واحد اللون ديال الزيت. يعني هنا اش كنديروا عاوتاني، كنشدوا داك الخليط، تنشوفوا واحد الزيف او دره مثلا اللي كنقولها الدره ديال حياتي، وكنشدوا واحد الاناء وكنحطوا فيها داك الشيء، داك المقدار اللي درنا ديال سميتو في القرعه ديال الكونفيتير، كنلوحوه تما فوق داك الزيف، وكنعصروه. كندوزو للمرحله ديال عصر داك الشيء اللي استنتجنا من دوك الاوراق، كنعصروه في واحد الاناء حتى كيعطينا ديك الزيت. وراه غادي تشوفوا نتوما ديك الزيت ما شاء الله راه مزيانه بزاف. الناس اللي عندهم المرض ديال الصدر كيدهنوا بها الصدر ديالهم، كندهنوا بها الظهر ديالنا، كندهنوا بها الركابي ديالنا، وكنشدوها كنديروا شويه في القطن وكنديروها في المنخر ديالنا باش كنستنشقوها، باش تحيد لنا داك البلغم اللي كيكون عندنا في الحلق ديالنا والسعال كذلك. وغادي ندوزو ان شاء الله، غادي نوريكم الطريقه الثانيه اللي كنديروها واللي هي عامه، اللي كنديروها جميعا وكنديروها قبل ما نعسو. كنديروا واحد الاناء وكنديروا فيه واحد القدر ديال الكاليبتوس، كنديروا واحد مثلا قد هكا ديال الكاليبتوس كنديروه، وكنديروه في واحد الاناء وكنطبخوه تنطبخوه، ولكن في اللحظه فاش نبغيو نعسو. لان فاش غادي نديروا هذه العمليه، وان شاء الله غادي ندير لكم قدامكم ان شاء الله تشوفوها مباشره. فاش غادي نديروها كنعرقوا، كنحسوا بواحد العروق هي دخلت عني، لان هذاك البخار كيخلي كيطلع معنا، خصو يطلع معنا للصحه ديالنا ويدخلنا في الصحه ديالنا في المنخر ديالنا، وكيتسرح باش كنشموا داك البخار كيتسرح حتى المنخر ديالنا والحلق ديالنا كيتسرح، ونقدروا نعسوا في واحد النعسه من داكشي الرفع. الانسان اللي كيتمناها الجميع باش كيكون مريض مسكين وفيه هاد الانفلونزا، فاش كيدير هاد العمليه كيبغي ينعس، كينعس مرتاح. لان علاش؟ لان غادي يولي المنخر ديالو ما بقاش مسدود، وغادي تحلوا ليه دوك الشعاب ديال الرئه، وغادي يتنفس مزيان، غادي يولي كيتنفس مزيان.
وانا غادي ندير لكم العمليه ان شاء الله مباشره، غادي تشوفوها قدامكم، وان شاء الله حنا نتفضلوا ان شاء الله باش نقوموا بهذا ان شاء الله. كنشدوا واحد الفوطه ولا ازار وكنمشيو كنديروا على رؤوسنا، مثلا بحال هاد العمليه هكا كنديروا على رؤوسنا بحال كذا، وكنمشيو لهذا الاناء هذا اللي قلنا هذا كنديرو كذا وكنهزو هذا وكنشوفوا البخار والبخار تيخرج، حنا كنتبخروا وكنبقى ندوزو كذا ان شاء الله حتى يدوز مزيان وكنديروه مزيان. شوف ان شاء الله كيدخل هادشي كاع كله المنخر، نتوما كتشوفوا مباشره كتشوفوا هو البخار كيطلع، وكنديروه وكندوزوه لعندنا حتى كيدخل في الانف ديالنا وفي الحلق ديالنا، ولكن كنحسوا بواحد الحراره كتطلع معنا، ولكن الحراره هي اللي مهمه. الانسان يستنشقها مزيان وربما يديرها بجوج خطرات ثلاث خطرات في اللحظه، يعني غير يشوف لنا البخار خلال يعاود يديرها من جديد عاوتاني. وكنتمناو ان شاء الله يشافي الجميع، وراه هذا راه دواء اللي كانوا كيديروه الاجداد ديالنا، وكنتمنى منكم ان شاء الله تطبقوه حتى نتوما بالطريقه اللي قلتها، وان شاء الله يكون خير. واخر ما نختم به ان شاء الله: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.